صباحو، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مرة تتابعوني، انا شيرين عصام. محتواي عبارة عن وصفات للو كارب دايت او دايت منخفض الكربوهيدرات. بشارك معاكم الوصفات اللي هي السهلة، زي طريقة العيش اللي هو بدون جلوتين وما فيهوش دقيق تماما، وبرضه ما فيهوش شوفان. بعمل وصفات تانية اللي انتوا عارفين طبعا بالنسبة لنظام اللو كارب، اللي هو ما فيهوش يعتبر النشويات اللي هي النشويات البسيطة زي العيش، الرز، المكرونة، الحاجات دي بنتجنبها. مش بنمنعها، بالنسبة لي أنا مش بمنعها بنسبة 100%، بس بقللها نوعا ما يعني. طبعا بعتمد في أكلي على الخضروات بشكل كبير جدا. طبق الخضار اللي زي ده كده، الورقيات والخضار بكل أنواع، سواء سلطة سواء مطبوخة سواء شوربة. باكل كل أنواع الخضار. ده الطبق الأساسي، أكبر طبق بيبقى موجود على السفرة عندي. بعمل بعد كده تاني طبق هيبقى بعديه البروتين طبعا نباتي او حيواني. النباتي طبعا زي البقول، الحمص، الفول، العدس، اللوبيا، الفاصوليا، الكلام ده كله. البروتين الحيواني طبعا بالنسبة للفطار بيبقى بيض، جبن، كلام من ده. في الغداء بيبقى طبعا كل انواع اللحوم، الاسماك، الطيور، الفراخ، كلام من ده. فلو انتم مهتمين بنوع الفيديوهات اللي من النوع ده او مهتمين بانواع الدايت، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات اللي انا بنزلها لكم، وتشاركوها مع اصحابكم اللي برضو بيحبوا يعملوا دايت. ونقول بسم الله ونبدأ نحضر الفطار. طبعا النهاردة أنا بقالي فترة ما عملتش دايت، بقالي كتير جدا موقفة دايت، فقررت النهاردة إن أرجع، أو بالظبط من امبارح بالليل كده لما نزلت معاكم العشاء بتاعي اللي كان زبادي بالليمون ده. فقلت بقى النهاردة بقى أبدأ بقى اليوم من أوله كده بجد. فكرة إن اليوم لما بيبدأ بفطار صح، هو اللي يعني وجبة الفطار بالنسبة لي هي اللي بتحدد اليوم هيمشي إزاي. انا بالنسبه لي لو فطرت، لو خدت حاجه الصبح مثلا شاي معاه بسكوت او بقسماط او كلام من ده، بفضل طول اليوم حرفيا جعانه. ومهما حاولت ان انا اتبع النظام او امشي بدون كربوهيدرات، بحس لا، عايزه اعيش، عايزه اكل نشويات، بحس ان انا مش مظبطه ومودي وحش. ففكره ان انا امنع النشويات بالذات او الوجبه الصبح او اول حاجه افطر عليها، دي بتفرق معايا جدا في تظبيط هرمونات جسمي. بحس ان انا لا، يعني السكر ده ما بيترفعش بشكل مفاجئ. فبحس ان الامور بالنسبه لي بتبقى كويسه. طبعا في ناس كتير بيقول لك ان الفطار وجبه مش مهمه وبتاع، بالنسبه لي انا ما بسمعش يعني باخد من كل واحد، بشوف ايه الافكار اللي هو بيقولها. لان طبعا في نصايح كتير جدا على السوشيال ميديا، ما بين يقول لك الكيتو دايت او اللو كارب دايت، وامنع كذا وما تعملش كذا، واللي ما تفطر لا ما تفطرش، اعمل صيام متقطع. الكلام ده كله جميل جدا بسمعه، بس بطبق اللي بينفع معايا. يعني ممكن اخد من هنا ومن هنا ومن هنا. بالنسبه لي طبعا انا مشيت على الكيتو دايت، لان الكيتو دايت ده حاله استثنائيه، ما ينفعش ان هو يتعمل مع اي حاجه، لازم يتعمل هو كده على بعضه بقوانينه ليه حاجات يعني كومبليكيتد جدا. فصعب ان انا يعني محتاج فيديو لوحده ان هو يتشرح فيه. ما علينا يعني. المهم ان هو ما نفعش معايا خالص. فقررت ان انا اعمل دايت اللي مشيت عليه من زمان، الدايت اللي هو اللو كارب ده. انا زمان قبل يعني قبل ما تظهر اسامي المسميات بتاعه اللو كارب والكيتو والكلام من ده، يعني انا عم بعمل الدايت ده من يمكن اكتر من 15 سنه. كان ساعتها حتى اللي كان مشهور اسمه اتكنز دايت، اللي هو كان ليه 4 أو 5 مراحل تقريبا. اول مرحله فيه بتبقى زي الكيتو دايت، ما فيهوش اي كربوهيدرات خالص، ولا في فاكهه ولا في عسل ولا في الكلام ده كله. بتفضلي حوالي اسبوع اسبوعين لغايه ما ايه اللي هو بتدخلي جسمك في حاله ان هو ايه، يبدا يحس ان انت في حاجه هتتغير، اسمها مرحله الحس حتى. وطبعا برضو انا ما بمشيش على اي حاجه زي ما الكتاب ما بيقول. يعني دايما بحب ايه، يعني اعمل يعني اخد المعلومه واشكلها بقى على مزاجي. فمهم طبعا يعني في حاجات طبعا، يعني في كان دايت او اي نوع اي نوع من الدايتات اللي هي اللو كارب عامة بكل انواعها ما فيهاش لبن. وانا بالنسبة لي مستحيل ما اشربش شاي بلبن. فيعني قصة اللي يقول لي دايت ما فيهوش شاي بلبن، اي ما يكون بقى اللبن في كذا ما فيهوش كذا، لما بسمع اللبن ده انا لو قطعت يعمل لي مشكلة نفسية اكتر من المشاكل الصحية اللي ممكن تواجهني منه، فانا ما بقطعهوش.
فطبعا كل واحد اللي عنده القدره ان هو يقطعه دي حاجه كويسه جدا، بس بالنسبه لي انا لا، انا لو قطعته بحس ان انا صدعت يعني لان دي حاجه متعوده عليها من وانا بيبي، يمكن من وانا عندي 3 4 سنين بشرب شاي بلبن، دلوقتي النهارده عندي ما شاء الله 47 سنه فاكيد مش هعرف اقطعه. ما علينا. فقررت بقى ان انا لا يعني هشوف كل حاجه، ايه النصايح، إيه اللي بينفع، إيه اللي ما بينفعش، وطبقتها عليا. فكان طبعا احسن حاجه بالنسبه لي، يعني اكتر حاجه كانت مؤذيه بالنسبه لي ان انا العيش ده يعني عايزه اقول لكم ان اللقمه الواحده الصبح كمان لما ببدا بيها فعلا بتعمل لي نفخه، بتبوظ لي مودي، بحس ان طول اليوم ما هيبقى جوع عايزه اكل. فقصه العيش دي فعلا، رغم ان انا بموت في العيش على فكره، يعني بحب العيش بكل انواعه، بس لا يعني بالنسبه لي اذيته اكتر من نفعه. فقررت ان انا طبعا هوقف عيش تماما بكل انواعه، ما عدا العيش اللي هو معمول بقى من دقيق زي اللي انا بعمله قدامكم ده، من دقيق الحمص. دقيق الحمص اللي هو هو بيتباع جاهز طبعا في السوبر ماركت، بس في ناس اللي هم مش متواجد عندهم بيجيبوا الحمص اللي هو الاصفر اللي هو بتاع الطبيخ ده، او الحمص الكامل، وبتطحنوه في المطحنه لحد ما يبقى بودره ناعمه جدا. وبعد كده بتاخدوا منه زي لما عملت كده، اللي هعمل الكميه دي 3 كريبات دول. 3 هذا هاخد كوبايه اللهم صل على النبي، كوبايه حمص عليها كوبايه ميه، مفيش طبعا لا بيض ولا زيت ولا اي حاجه، هما مكونين بس. كوبايه قد كميه الدقيق بتحط كميه ميه، يعني كوبايه حمص عليها كوبايه ميه. وتحطي بقى التوابل بتاعتك، انا بحط ملح وفلفل وكركم. الكركم علشان ليه مضادات اكسده وليه فوائد كتير، فانا بحبه، بيدي لون حلو زي اللي انتوا شايفينه ده. طبعا بكون مسخنه الطاسه على نار عاليه، ومسحها بشويه زيت او رشه زيت، اي نوع زيت، يفضل ان هو زيت زيتون طبعا، بس كبخاف مش مشكله، ممكن تستعملوا اي نوع زيت. يعني حتى اللي انا رشيته ده زيت عادي اللي هو زيت عباد شمس، يعني ما عنديش مشكله، يعني ما بحسوكش قوي زي ما بيعملوا كده لازم زيت كذا وبتاع. لا، هو المتوفر عندي بعمله. انا بكلمكم بصراحه يعني، لان في طبعا يقول لك لا لازم كذا وكذا، لا يعني في ناس امكانياتها ان هي ما بتعرفش ان هي تجيب مثلا نوع زيت كذا او تعمل كذا، لا هيبقى مكلف جدا، خصوصا ان انا مش عايشه لوحدي، يعني احنا اسره وكده، فبجيب اللي ينفع البيت كله يعني. بس وطبعا بكون مسخنة زي ما انتوا شايفين كده، وبحطه على النار. اول ما بيستوي من تحت خالص وبيبدا يمسك نفسه، بحرك الطاسه كده الاقيها اتحركت، بروح قلبها على الوش التاني، بتلاقي كده عمل فقاقيع كده كأن في بيكنج باودر او في بيض. هو ما فيهوش اي حاجه زي ما انتوا شفتوا كده بالظبط، دقيق وميه وتوابل. مش مهم، ممكن كمان ما تحطوش اي توابل، يعني هو المكونين الاساسيين دي وميه، يعني كوبايه حمص كوبايه ميه تعمل معاكم 3 كريبات. عايزين تزودوا الكميه وتعملوا الكريبات دي وتشيلوها في الفريزر، تطلعوها وقت الاكل علشان لو مستعجلين او بتشتغلوا كده بتنفع جدا. انا ساعات بعمل كده لما اكون مستعجله، بس انا حبيت ان انا اعمل معاكم الحاجات دي عشان تشوفوها بنفسكم معايا، شوفوا الخطوات. يمكن اول مره اعمل فيديو مطول كده، بس عشان حبيت ان انا اوريكم التفاصيل بتاعه الاكل بتاعي بعملها ازاي. في العادي انا بعمل الوصفات دي كلها شورتس عشان اسهل عليكم، لكن النهارده الفيديو هيبقى طويل عشان اتكلم براحتي معاكم وكده. طبعا الوصفات كلها ان ما بيحبش الرغيف وانا من النوع اللي ما بحبش الرغيف برضه، بس قررت النهارده ان انا يعني اعمل حاجه مختلفه، ان انا اشرح لكم يعني. بس فطبعا الوصفات كلها يعني اللي انا بعملها بنزلها شورتس عشان الناس يعني تبقى سهله بالنسبه لها انها تلاقيها. بس فزي ما قلت لكم النهارده انا طبعا يعتبر اول يوم في الدايت، فانا كان بقالي فتره باكل كربوهيدرات كتير ومبوظه الدنيا خالص، فمش صعب ان انا مره واحده اروح داخله قطع عيش ورز ومكرونه وحلويات. انا كنت يعني لغايه امبارح كنت باكل الكلام ده كله يعني، فلا هحس بصداع يعني. فبنزل حبه حبه. طبعا العيش اللي انا بعمله ده اللي هو من الحمص ممتاز وما بيرفعش سكر الدم زي العيش اللي من الدقيق الابيض او من الشوفان. بس برضو لو انتوا في مرحله بقى يعني داخلين جوه النظام، هتحسوا لا شويه، لا هتلاقوا ان ممكن يثبت وزنكم، او تحسوا ان الميزان مش مظبوط ما بيتحركش، فمش هيبقى كل يوم. بس انا يعني عشان ايه بنتقل تدريجيا من مرحله لمرحله، يعني بقطع العك اللي انا بعمله بتاع اللي هو ما فيش دايت وناكل براحتي وبتاع، اللي داخله في الدايت بس داخله ايه سلمه سلمه زي ما بيقولوا كده.
بس النهاردة ده كان الفطار بتاعي عبارة عن كريب الحمص. هعمله ببيض، هحط فيه بيض باللانشون والجبنة ومعاهم الخضرة وبس كده. ده كان الفطار بتاعي، خلصته وعملت القهوة وهقعد دلوقتي في المي تايم بتاعي هكتب يومياتي على الايباد، عادة متعود عليها من وانا صغيرة. كنت زمان بكتب بالورقة والقلم، دلوقتي يعني الاسهل ان انا بكتب على الايباد بحيث ان هي تفضل موجودة عندي يعني. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش اللايك والكومنت الحلو واشتراك في القناة، واشوفكم على خير قريب جدا. باي باي.